البنت دي عندها 5 سنين، لكن كانت بتعرف تروح لمكان الحادث وتدخل من غير ما حد ياخد باله وتدور على أي دليل. ولما بقت عندها 9 سنين قررت تبقى صحفية وتكشف الحقيقة ورا كل لغز. وفي يوم حصلت حادث بالليل، راحت البنت لمكان الحادث ولاحظت إن أوضة متكسرة ومفتوحة بيه، وكان في آثار دايرة على الأرض. بس الشرطة قالت إن الضحية ماتت في حادث عادي، مع إن كل حاجة بتقول إن في حد اقتحم المكان. يبقى ليه الشرطة بتقول إنه حادث عادي؟ البنت حاولت تدخل المكان وتحقق بنفسها، بس الشرطة شافوها ومنعوها من الدخول. رجعت البيت وكتبت تقرير، لكن بدل ما الناس تشجعها قالوا لها تروح تلعب وتسيب الكبار في حالهم. حتى أبوها زعل منها، بس هي ما استسلمتش. وقفت فوق ترابيزة وبدأت تقرأ بصوت عالي كل التعليقات دي قدام زمايلها في المدرسة. في الأول الكل كان بيضحك عليها، لكن شوية بعض زمايلها بدأوا يوقفوا جنبها. فجأة ولد رمى حاجة ناحيتهم، قلبت خناقه لحد ما المديرة والمدرسين دخلوا وفصلوا بينهم. البنت لاحظت إن شكل آثار رجلين المديرة شبه اللي شافته في مكان الحادث بالظبط. ولما المديرة راحت الجراج، البنت دخلت مكتبها من وراها ولقت كتاب على الرف شكله مألوف، غلافه عليه نفس الرسمة اللي على عقد المديرة. ورا الكتاب لقت مفتاح فتح خزنة جواها كاميرا فيديو شبه الكاميرا اللي الضحية كان ناوي يبيعها. وفجأة سمعت صوت خطوات جاية. بسرعة رمت الكاميرا من الشباك، ولما لفت وشها لقت المديرة واقفة قدامها.